تخيل معايا مغربي جابو مشغل عندنا هنا النمسا، غا حيتاش صيفط ليه تصويره هز فيها بيتزا في restaurant. السيد ما عنده حتى شي علاقة بالكوزينه، ما عمرو قرب ليها. اقسم برب الكعبة الا هادشي كنقول لكم صحيح. وعندي دراري كانوا خدامين معنا، حيتاش كنا مغاربة بزاف في داك ال restaurant هنا في النمسا، وعندي دراري متبعيني وشاهدين على هادشي اللي كنقول لكم. عندي دراري كيشوفوا سميتو ديالهم. كنتمنى عبد الوهاب commenter على هذا الفيديو. انا عاود لكم قصة ديال داك الدري اللي كان جابو داك المشغل، ها حيت صيفط ليه تصويره هز فيها بيتزا. السيد كاين من اكادير خدام في ال service، مشى لواحد ال restaurant دار تصويره على هز فيها بيتزا. وداك ال restaurant فاش خدامين حنا اختصاص في البيتزا، بيتزا napolitaine. هو هز التصويره صافي، هو مع صيفط ليه طلب عمل وصيفط ليه ديك التصويره هز فيها هو بيتزا، قال عندنا مغاربة راه نجيبو حتى هو واقيلا. المهم هذاك هي التفكير ديالو، ما سولو على الدبلومات ديالو، ما سولو على حتى شي حاجة، والله ما سولو على شي حاجة. دفع ليه طلعوا لعندنا. اقسم بالله جابوا السيد قال لنا راه غيجيب واحد المغربي، قلنا ليه مزيان هكا، قال لنا la date غادي يجي، قلنا ليه واخا، قال لنا راه غنجيبو نخليوه عندكم يبات عندكم في البلاصة فين ساكنين نتوما. تنعطيه ال chambre، تنعطيه بلاصة، تنقاد ليه البلاصة ديالو. قال لنا زعما ديك اليومين الاولى تنقاد ليه البلاصة ديالو، تنشوف ليه البلاصة فين يسكن. قلنا ليه ماشي مشكل. جابوا السيد، وصل ذاك النهار جابوا عندنا لتما، جابوا عندنا هوكا، جابوا سميتو هو زعموا. علاش زعم عليه؟ حيتاش كاينين الدراري مغاربة، حنا كاينين حنا تقريبا ديك الساعات كنا ثلاثة د المغاربة، فهمتي. السيد جابوه هكا، الله يحسن العوان. الطريقة باش كيقطع النهار الاول الطريقة باش كيقطع، بان ليه العبار، بان ليه ال plan ماشي تا ليه هكا، بان ليه العبار. المهم السيد بان ليه ماشي هو هذاك، ولكن السيد عاطيه فرصة، عارفو باش سميتو. قال راه كاينين مغاربة علموه، قال لنا علموه شوية بشوية باش حتى هو يدخل معنا، حيت اصلا كتجي بيتزا من المغرب ماشي هي البيتزا يورو في هنا، يعني بيتزا ماشي بيتزا napolitaine مختلفة. السيد وصلنا للدار الغد ليه باش يبات، الغد ليه يجي هنا باش يجي عاوتاني يخدم. اش دار الغد ليه السيد؟ بات ما صبح. فين مشى؟ مشيت انا عادي، حيت السيد كاين ناس عند واحد الدري اخر، في واحد داك الدري في ال chambre ديالو فيها جوج تاع، عنده جوج تاع الناموسيه تاع السرير ديال سميتو ديال، ماشي ناموسيه كبيرة، جوج صغار ديال personne. انا مشيت نفقت عادي، مشيت للخدمة، كنمشيو شوية بكري، انا مشيت للخدمة هكا، بديت mise en place خدام هكا، وصلت الوقيته هو يسولني انا، قال لي فين هو فين؟ قلت له ودي دونو، قلت له ما شفتوش، قلت له انا راه فقت جيت للخدمة عادي، فهمتي. وبدا سميتو شوية وهو يصوني لداك الدري، حيتاش هو داك الدري تيجي تتعطل ساعة علينا شوية، اللي سميتو صوني، قال لي واش كاين فلان في الدار؟ قال لي راه ما كاينش. هو يصوني لواحد المغربي اخر كاين في واحد، حيتاش عنده جوج restaurants، صونا ليه قال لي اودي داك خونا واش عندك تما؟ قال ليه لا راه ما عنديش هنا. او كيفاش ال plan؟ ما يمكنش. السيد تصدم. خونا قال لي سول هذا، قال لي واش كاينين حوايج تما؟ قال لي راه ما كاين حتى شي حاجة تما، فين حس بالقلب. السيد فاق في الصباح، اش من الصباح هو انا تلقاه ناض بالليل ولا ما عرفت. قلت هذا دابا كون حطينا شي حاجة تما في الدار ولا شي حاجة ودار ليها الراود، ولكن مغاربة شو مساكن السيد المغاربة هادشي ما يقيسوش ليك ديالك. هو في الغربة وعارف راسو غادي، وهو صافي حرق، يعني مني ما يعني مهز حوايجو وزاد، يعني صافي السيد حرق، ما غاديش يرجع باقي للمغرب. ما قاسش لينا حتى شي حاجة تما، والله ما قاس لينا شي حاجة. السيد هو سميتو هز المسائل اللي ما قال لنا حتى شي حاجة، هز المسائل ديالو زاد الله يعاون، فهمتي. زاد مشى هبط المارت فين بلاصة فين مشى لها، فرنسا ولا اسبانيا ولا، فهمتي. والله العظيم انا كنهضر لكم بصح، ولكن بصراحة ما قاس حتى شي حاجة، هز غير حوايجو وزاد، وتا حوايج ديال الخدمة اللي كان جا باش يخدم بهم خلاهم للدراري، خلاهم تما وزاد، هز باليزه ديالو وزاد، وما شفناه باقي. المهم السي تيقول لي ال patron زعما كيقول لنا زعما كاين، زعما راه غادي، زعما راه غيعاقبوا الله هادي وهادي وهادي. المهم تا هذاك الله يسهل عليه وصافي، خليته وزاد. المهم السيد القصة هادي اقسم بالله الا داك الدري اللي خدام معانا كان راه عندي كتفرج فيها، خدام معايا داك الدري سميتو في ديك هادي، انا نهضر لكم على ديك الخدمة اللي كنت فيها قبل ما نجي لهنا، الخدمة الاولى. والله يسهل الجميع، الله يسهل الجميع، هادشي اللي كاين. ف بقاو تدفعوا، راه تجيك فرصة وما تعرف منين جات. السلام عليكم.